بنطي، وكان يستعان به لملء الخزان ديال الماء لاستغلال على مستوى بنطي. ملي جا التقسيم الجماعي الجديد، ارتأينا، انا استشروا قلت لهم ذاك البير خليوه للمهاجر، لان حنا عندنا الماء ديال لونيب، عندنا ديال الماء ديال المكتب الوطني للماء الصالح للشرب، وجاتنا قناه ديال التقويه ديال هذه المياه من البراج. ذيك المنطقه عائله بالسكان ديال باش يبون وحياه، خليو ذاك البير الا بغاو يديروا الشبكه يستغلوه. في هذه الايام الاخيره كان نقص في الماء على مستوى البنطيه. طلبت انا من المكتب الوطني لصحه الشرب على مستوى وجده، مستوى الجهه، مدير الجهه والمدير الاقليمي سي جبارين، صيفط التقنيين، لقاو داروا امارش ذاك البير، لقاو فيه الماء كثير، لقاو يعني الصبيب المائي في البئر كبير جدا. قلت انا فكرت، كان معنا السي احمد السي الحماني، قلت علاش ما نديروش استغلال مشترك في ذاك البئر، حنا غادي نزودو نشريو البومبا، ندفعوا به للماء البنطي، بنعاونوا البنطيه، وإلا بغات الجماعه ديال المهاجر ديال الشبكه ديك السكان المجاورين للبئر، غادي مادام كيخدم 24 ساعه على 24 ساعه الصبيب كبير، نعاونوا حنا بنطيه وهما يستغلوا عاود يعطيو الماء لذاك السكان اللي المجاورين في اطار المصلحه العامه. اذا كان هكذا راه فيه مصلحه ديال الجميع. الان غادي نعطيو الكلمه للسيد رئيس جماعه المهاجر يعطينا وجهه نظره في هذا الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه اود باسمي وباسم مجلس جماعه المهاجر نبارككم هذا الشهر رمضان الكريم. السيد الرئيس، السيد باشا مديريه البنطيه، ممثل الوطن الحضريه، السيد ممثل المكتب الوطني للكهرباء، اعضاء المجلس البلدي، الحضور الكريم. في البدايه السيد الرئيس، النقطه اللي درجتو في جدول الاعمال الاتفاقيه ديال استغلال الطرق المائيه بضوابط المشروع بين بلديه البنطيه والجماعه قرابه المهاجر. هذه النقطه بالنسبه لنا حسنه. واش كاين شي دراسه لهذا البئر؟ واش كاين شي استفاده للجماعه؟ هذه النقطه اللي درجتو. بالنسبه للدراسه، جا المكتب الجهوي للماء الصالح للشرب، خدا عينات من الماء ديال البئر، صيفطوا للابوراتوار باش يحللوا ذاك الماء يشوفوا واش صالح للشرب. اذا ثبت انه صالح للشرب غادي يجاوبونا في الايام القليله المقبله ان شاء الله، يمكن الاستغلال ديالو كله. اذا ما كانش صالح، هما مستعدين لما يضخوه من البئر يديروا الخزان، غادي يعالجوه، غادي يشوفوا العلاج الممكن، هذه يمكن له تستغل. كاين جوج الحالات، اذا كان بوطال يمكن له يدوز مباشره الخزان ويتعطى للناس. اذا كان فيه شي حاجه اللي خصها تعالج، خصو يدوز المرحله الاولى، يضخ الخزان ويتعالج في الخزان، من الخزان غادي توزع. الاستفاده بالنسبه للمهاجر، الى اتفقنا بحيث المبدا، حنا مجدين على كل حال بلا شك غادي نتفق على القضيه اللي فيها مصلحه مشتركه بين الجماعتين. كنتمناو نديروا مصالح اخرى مشتركه من غير هادشي ديال الماء، كنديروا محطه نفايات مشتركه ونديروا واحد عدد الامور. الى الاستفاده يمكن غادي يستافدوا المواطنين. الاستفاده سيد الرئيس غتكون مجانا ولا غيكون تدخل ديال المكتب الوطني الصالح للشرب؟ واش غيكون الماء بالمجان للمواطن؟ حنا عندنا المواطن ديال بلديه البنطيه ولا جماعه المهاجر، حنا ما كنقولوا النقطه حسنه في غير الخير، لكن التدخل ديال المكتب الوطني الصالح للشرب غادي يكون غادي يخلص الفاتوره ديال الماء. نحاولوا نناقشوا مع المجلس ديالنا ديال الجماعه ونرجعوها في النقطه ونشوفوا المجلس شنو يقرر في هذا. على كل حال كاين جوج ديال اذا كان بالمجان ما كاين مشكل، حنا الشركه من قدام كاين جوج اذا كان غيدخل المكتب وغيبيع الماء للمواطن
الجامعه ضروري ما طلب الاستفاده من على كل حال هي كاين جوج طرق. كان الاستغلال المباشر للجامعه، هذا من حقها تلقى الظاهر المنظم للجامعات الا دير الشبكه ديالها ودير الامور ديالها وتستغل ذاك المياه، ولكن في استقلال تام عن المكتب الوطني للمصالح المشروعه. في الحاله ديالنا حنا عندنا التدبير المفوض للونيب، ملي كدبروا هما كيديروا الشبكه وكيستغلوا، كيديروا الشبكه وكيعالجوا المياه، كيستغلوا الرسوم. انتم غادي تختاروا الصيغه الممكنه. حنا كنذكروا في الاستغلال ديال البير المشترك وصح، ولكن كاين ملاحظه اخرى ثارها السي مختار وهي مهمه جدا. البير كيتواجد الان في تراب، في التراب ديال البلديه. هذا الشيء ما كانش في بالي. نبتهم ها في باساسيون طرحت لهم ديك الشيء غفلوه. اصبح الان البير داخل التراب، داخل المدار الحضاري. اذا كان في المدار الحضاري يعني اصبحت النقطه اللي طرحناها في جدول الاعمال غير ذي موضوع. احنا كنقولوا استغلال مشترك اذا كان في التراب ديال جماعه ديال المهاجر، اما اذا كان في ديال هما اللي خصهم يطلبوا استغلال المشترك. اذا كان داخل المدار الحضاري هما اللي خصهم يطلبوا لنا استغلال المشترك. اذا يطلبوا استغلال المشترك غادي نجاوبوا معاهم تلقائيا. يا ريس اسود يا شيبه. حتى الباساسيون يمكن ما وقفتش على علم. انا في الحدود داروا غير في الباساسيون في البلديه مع الحدود كيف تعينات. انا شاوروا انا ما نديروا بها عندنا المدى، انا نضرب شاوروا كنسمعوا والو. اذا غادي نفتحوا النقاش في هذه النقطه ديال استغلال مشترك ديال البير ديال إبا شريوان بين جماعة بن طيب وجماعة المهاجر، على أساس أنه يتواجد بتراب مهاجر. ريتما يتأكد السيد الباشا والمصالح ديال البلدية والمصالح ديال المهاجر من مكان تواجدها، هل في مهاجر أو في بن طيب. السيد قادر تفضل. شكرا سيد الرئيس، تحيه مجدده للجميع وتحيه خاصه للسيد الرئيس شرفنا بالحضور. سيد الرئيس انا كنشوف ان لا سكان المهاجر ولا سكان البلديه راه سكان ديال قبيله وحده وخوت. الحمد لله حتى السيد الرئيس راه عايش معنا في البلديه، اذا ما كاين بو اشكال بالنسبه، واخا في الحقيقه ترابيا كاين حدود، ولكن من واحد الجهه انا كاين واحد الصيغه نقدروا نمشيو بها توافقيه نلقاو الحل لراسنا كبلديه، سواء ما كيهمنيش هذا الثقب المائي كاين في البلديه ولا في مهاجر، ماشي مشكل. كان في مهاجر نقدروا نستغلوا لان عرفنا السيد الرئيس غيعاون، كان في البلديه حنايا مؤكد غنتعاونوا معاهم، هذا لا شك فيه. ولكن الاساسيه انا كنشوف ان نقدروا نلقاو صيغه مشتركه نستغلوا حنايا بير بالشراكه، هي غتخدموا لونيك لصالح البلديه، غيخلصوا الناس لان غيضخ ديك الكميه في الشبكه، مقابل ان غنغيروا الصيغه ماشي نديروا اتفاقيه التعاون، لان دابا الحقيقه ولينا كنضبطوا شويه المصطلحات، غنديروا اتفاقيه شراكه غتكون الجماعه ديال المهاجر البلديه وواحد الجمعيه ديال المجتمع المدني كتهم دوك الدور تما ديال إبا شريوان ويحيى. علاش؟ بالنسبه لهذه اتفاقيه الشراكه نقدروا ندخلوا حتى لونيب يدخل كشريك في هذا. علاش؟ لان لونيب غيستغل الكميه، واحد الكميه البلديه غنستعنوا بها الخصاص اللي كاين. بالنسبه لجماعه المهاجر من حق السيد الرئيس يدافع على المجانيه ومشكور على ذاك الشيء، لان من حقه، على اساس ان الاستغلال في الدواور ديالهم غيكون عن طريق جمعيه. الجمعيه هي اللي غتستغل وتوزع. ديك الساعه بغاو يديروا شي حاجه رمزيه للساكنه، هو هذاك بغاو يعطيو لهم بالمجان كيبقى المجال ديالو، ولكن يعني بحال الا كنقسموا داك الماء بواحد الكيفيه قانونيه وممكن، يعني لانهم اصلا ما عندهمش لونيب في ديك الدواور، حتى لونيب الا جا دخل تما خصها اتفاقيه الشراكه مع الجماعه ديالهم، واحد المسلسل كبير يقدروا هما السيد الرئيس في الدوار احياء ولا إبا شريوان يأسسوا جمعيه هي اللي غتوزع الماء في الدواور ديالهم،
حنايا غناخذوا واحد الحصه نعطي لونيب اللي غتكلف بها، يعني حصه تعوض بها الخصص اللي كاين في البلديه. في البلديه راه الناس عندهم الكونتور كيخلصوا، وما في الجامعه السيد الرئيس يقدروا يديروا شي حل مجاني ولا ما عرفت، ولا يديروا ديك الحنفيات العموميه اللي كاينه، الناس هذا الشيء كيبقى من الصلاحيات. يعني الجمعيه كنظن ان خصنا نمشيو من اتفاقيه ديال التعاون ما بين البلديه ومهاجر لواحد اتفاقيه الشراكه اللي يدخل فاعل جمعوي، يدخل لونيب وفيها مجموعه ديال الشركاء، وغنستجبوا الرغبات ديال المجلسين في هذه الحاله. وشكرا السيد الرئيس. السيد القادري، حنا بالنسبه للمجلس ديال جماعه مهاجر حنا ما عندنا ثمانيه، اذا كان الماء غيكون مجانا للمواطن سواء بلديه بوطين ولا جماعه مهاجر، ما عندنا حتى شي مانع من غدا نمشيو نشريو الموضه ونعملوا نستثمروا الماء ونعطيو. اذا كان غيدخلوني اذا معنا شركه ونعرفوا الجامعه شنو تستافد من ديال سيد الرئيس، اسمح سيد الرئيس اذا دخل، لان اللي كاين هو الا دخل معكم لونيب ضروري ديروا مع الاتفاقيه انتم كجماعه، ولكن كون على يقين المجانيه ما تبقاش في ديك الساعه، لان انا بغيت اعطيت لكم سياق. اسير القادر ما يمكنش الجماعه تعطي المال للونيب وتستغل البلديه تنطيب مجانا. لا ماشي البلديه بنطيه وسط، لان البلديه بنطيه محكومه بحكم الاتفاقيه اللي عندها مع لونيب. اسمح السيد الرئيس وصل، غير بالنسبه للجماعه ديالكم انتم الى عندكم جمعيه تقدروا تعطيو الماء مجانا للناس، من حقكم في الجماعه ديالكم في التراب، ولكن بالنسبه للبلديه البلديه راه ما يمكنش، لان ماشي هي اللي كتوزع الماء للناس، راه لونيب. يعني هذا السيد الرئيس غير بغيت باش نديروا واحد الخلاصه، بغيت نخبركم بانه المكتب الوطني للماء الصالح للشرب ولا دابا مكتب موحد، المكتب الوطني للماء والكهرباء، عنده جوج ديال لي برونش، كيشتغل على مستوى الماء عنده المختصين، وعلى مستوى الكهرباء عنده المختصين. ملي كياخذ الماء ولا الكهرباء الجماعات ما كتستافد حتى حاجه، استفاده صفر، لان عندهم عجز مالي، عندهم مصاريف، عندهم استثمار، ودوك الفلوس كيدخلوا في ميزانيه الدوله، كيديروا مصاريف التسيير، مصاريف التجهيز، مصاريف الاستثمار، والفائض اللي كيكون عندهم كيمشي مباشره لميزانيه الدوله، وما عمر كيكون عندهم فائض، دائما عندهم عجز، عندهم ديون. جماعات كاين عدد كبير من الجماعات كتخلص استهلاك ديال الماء، كاين جماعات كبيره ما كتخلصش استغلال ديال الكهرباء العمومي. اذا هذه المجانيه نساوها باش ما الا صيغه واحده، الا قدرت الجماعه دير الشبكه ديالها وتشري لي بومب ديالها وتبلغ الناس ديالها، وهي تكلف المصاريف ديال الضخ وديال التوزيع وديال المعالجه والصيانه ديال القنوات، باش ما ندخلوش شي متاهات غادي نديروا فيهم. هذه هي الصيغه الحقيقيه. اللي بغى يستافدوا الناس ديالو بالمجان يمشي يتحزم ويعالج ويدير قنوات ويقلب على المياه ويعالجها ويعطي للناس. كاين واحد الصيغه اللي طرحها السي القادري وهي مفيده جدا على مستوى الجمعيات. هذه اللي بقات الصيغه ممكنه في هذه النازله هذه، الى دوك السكان